اهلا وسهلا فيكم، نورتوا. فوتوا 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 يلا. نحن اجينا. يلا فوتوا يا اولاد. عذراء اعطيني عنك. تسلم، شكرا. يلا تعا حبيبي. اهلا وسهلا، نورتوا حبيبتي. مرحبا مارت، بعتذر نسيت. لا تواخذونا خالي هوليا، بعرف انه اجينا وتقلنا عليكم، بس بشو تقلتوا بقى؟ بزعل منك، لا تقولي هيك. نورتوا عذراء. شكرا لك. شو بدنا نضل هون واقفين؟ نحن جهزنا غرفة لإلكن، روحوا ارتاحوا وحطوا اغراضكم وبعدها بناكل كلياتنا مع بعض، ماشي؟ حبيبي انت ساعدهم لو سمحت، وخلينا ننزل الشناتي على غرفة الغسيل. تمام. لحظة، بنقدر نحط الشناتي بالغرفة تبعنا؟ مارت بيوسخ وبيبدل ثيابه كتير، مشان هيك خليهم معنا. طيب ماشي، أساساً رح تكون غرفتكم هنيك. ايه يلا تعالوا معي، امشوا الحقوني. ايه الطريق من هون، انزلوا على الدرج. يلا يا عمري تعال، رح نروح على الغرفة. يلا تعالوا فوتوا، تفضلوا. يلا فوتوا فوتوا. دبروا حالكم هلا هون عذراء. عمو مسعود مو مشكلة، يسلم. طيب أنا رح أطلع، يعني لتاخذوا راحتكم. فوت يلا، ليش واقف عندك؟ خديني على البيت. مارت حبيبي اسمعني، نحن لازم نبقى هون فترة قصيرة، ماشي؟ ليك انت كنت تحب عمو مسعود كتير مو هيك؟ كان يلعب معك، كنتوا تركبوا البازل مع بعضكم صح؟ طيب بتعرف شو قال لي عمو مسعود؟ قال لي انه هو رح يرجع يلعب معك بالبازل عن جديد. مارت بترجاك روق شوي، روق لو سمحت. خديني على البيت. مارت خديني على البيت، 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 خديني على البيت فورا، خديني على البيت، خديني على البيت، مارت خديني على البيت، مارت خديني على البيت، خديني على البيت، خديني على البيت، مارت خديني على البيت، خديني على البيت، بدي اروح على بيتنا، خديني على البيت، عذراء خديني على البيت بسرعة.